السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة إجراءات واستشارات قانونية. الموضوع اليوم اللي غنتكلم عليه هو واحد الموضوع ديال محكمة النقض. شنو هي محكمة النقض؟ هو واحد الملف، واحد المحكمة اللي من بعد مدعي كيدير واحد الدعوة في الابتدائي وما كتكونش يعني تحكمت له في صالحه، او اللي تيكون الطرف الاخر حتى هو ما تحكمش يعني بهذاك الحكم اللي هو باغي، كيدوز الاستئناف. عاوتاني كذلك ما كي يعني هذاك الحكم اللي هما باغينه ما خرجش هو هذاك الحكم اللي تحكم في الابتدائي وفي الاستئنافي. في هذه الحالة كيشد المدعي ولا المدعي عليه، كيدير واحد الدعوة. هاد الدعوة تدر هي الدعوة ديال النقض اللي كتكون عند وزير العدل، اللي كتحكم في وزارة العدل، يعني في محكمة ديال النقض. بالنسبة لهاد المحكمة هي اللي دابا غنوريكم طريقه ديال الرموز، كيفاش كتبحثوا على الملف ديالكم في النقد، وكيفاش يعني تعرفوا الاجراءات ديال النقد، يعني تسهل عليكم واحد المعلومة اللي بزاف ديال الناس ما كيكونوش عارفين كيفاش يعني يشوفوا الملف ديالهم شنو وقع فيه. كيضطروا بانه يمشيو حتى لمدينة الرباط باش يشوفوا الملف ديالهم باش تحكم او لا شنو وقع فيه، وبعض المرة يقدر ما يكون حتى شي حاجة ويكون ضرب تماره باش يشوف هذاك الملف وما كاين حتى شي معلومات على الملف. انا سهلت عليكم الطريقة، تعرفوا غير من الهاتف ديالكم تشوفوا الملف ديالكم واش تحكم، واش داز في الجلسة، واش دارت فيه شي مذكره او لا. هذا غير بالنسبة للنقد. الطريقة ديال البحث هو اننا كنديروا محكمة النقد كما كتشوفوا الطريقة، كتكليكيو عليها، من كديروا محاكم النقد يعطيكم هاد الواجهة هذه. هنا في رقم محكمة النقد اللي في كاين البحث عن الملفات، كاين واحد الرقم دايرين رقم محكمة النقد. هذا الرقم ديال محكمة النقد هو هذاك الرقم اللي كيعطيكم من كتدفع الملف في النقد، كيعطيكم هذاك الرقم، وهذاك الرقم هو هذا اللي مثلا نعطيكم انا يعني كمثال بحال هكا، كيعطيكم واحد الرقم بحال هكا 400 مثلا. هذا انا الرقم جبته من عندي، ولكن نتوما كديروا الرقم ديالكم نتوما ديال النقد. كتمشيو للغرفة، يعني الغرفة هي شنو النوع ديال الملف ديالكم، واش مدني، احوال شخصية، عقار، تجاري، يعني اداري، اجتماعي، جنائي، يعني على حسب نتوما يعني الملف ديالكم باش كيتعلق. انا بالنسبة لي انا عندي المدني، يعني مثلا انا باغية المدني، كنكليكيو عليها، كنجيو للتسجيل. التسجيل شنو هو؟ التسجيل هو السنة اللي كان دار فيها هذاك الملف ديالكم، نهار اللي تفتح فيها، نهار اللي تفتح النقد. يعني كتمشيو ديروا السنة، يعني مثلا ندير انايا 2020، نهار اللي فتحت انا الملف ديال النقد مثلا درتو في 2020 ديال النقد، ماشي ديال الاستئناف وماشي ديال الابتدائي، نهار اللي درتو النقد ديروا 2020. من بعد ما كنديروا هاد المعلومات كاملة كنديروا البحث، راها لتحت من 2020 نديروا البحث. ها هو هنا كنبقاو هابطين، كيعطينا الرقم، تزيدوا تاكدوا مزيان تشوفوا بان واش هذاك الرقم اللي نتوما كتبحثوا في النقد واش هو عنده علاقة مع الرقم الاستئنافي او لا. هنا كنشوفوا الرقم الاستئنافي، هذا الرقم ديال الملف ديال النقض هي عنده علاقة مع الاستئناف، يعني هذا الملف ديالنا. الا ما كانش يعني الرقم يعني تابع لهذاك الملف ديال الاستئناف ديالكم راه ماشي هو، يعني راكم غتكونوا خاطئين في الرقم. ولكن الا طلع لكم الاستئناف راه هو الملف ديالكم هذاك اللي عنده علاقة مع النقض. هنا رقم الاستئناف كيعطيكم هذا اللي الوسط هذا اللي مكتوبة 4682، هذا ديال الاستئناف اللي على 2018، والرقم اللي حداه رقم ملف، هذا الملف ديال النقض. كنجيو على الجهة ديال اليمين وكنكليكيو على هاد الكلمة هذه، كنكليكيو عليها بحال هكا. من كنكليكيو عليها كتعطينا الحيتيات كاملة ديال الملف ديالكم، المعلومات كاملة، الملف شنو فيه، الملف فوقاش تحل، التاريخ اللي تحل فيه الملف، يعني عدد يعني من المعلومات اللي نتوما غتفيدكم بزاف على الملف ديالكم. يعني بلا ما نولي يعني على حسب المعلومات ديال الناس كنبغيوش نطالعوا عليها. المهم كنمشيو هنا، هذيك كاينه بطاقة الملف. هنا نمشيو للاجراءات. الاجراءات غنشوفوا هذا الملف ديالنا شنو فيه، نبحثوا نشوفوا شنو فيه هذا الملف. اجراءات هذا الملف فيه يعني اول جلسه شنو دا فيه شنو يعني التبليغ المقال ديال الطعن، يعني كيعطيك التاريخ، كيعطيك شكون اللي دارو، يعني كيعطيك واحد المعلومات كافيه على الملف ديالكم، تعطيكم في هاد الاجراءات. هادو بالنسبة للاجراءات. بغيتو تشوفوا واش كاين شي مذكرات ولا لا. ها المذكرات مقابله مع الاجراءات، كنكليكيو على مذكرات. هنا ما كاين لا مذكره لا والو، ما كاين حتى شي حاجة، يعني هنا باقي الملف ما فيه لا مذكره لا والو. نمشيو للجلسه نشوفوا واش كاين شي جلسه فيه او لا لا. كليكيو هنا. هنا كاينه جلسه، يعني كانت واحد الجلسة في 16/2/2021، يعني من غير هاد الجلسة ما كاينش جلسه اخرى، صافي هادشي اللي كاين. يعني هاد الجلسة اخر جلسه، يعني اول جلسه وبقى اخر جلسه، باقي ما كاين حتى شي حاجة من موراها، يعني كاينه غير هاد الجلسة هادي. كنمشيو للاحاله اللي حدا الجلسات، احالة كنكليكيو عليها. هنا هاد الاحاله راه كيكون واحد المعلومات هنا بالنسبة لهذا الملف ما كاين لا باقي ما تحالش، يعني باقي ما رجعش للمحكمة الاستئناف، يعني هذا الملف باقي كيروج في النقض. هنا ما كاين حتى شي حاجة في هذا الملف، يعني باقي ما تحال، يعني باقي كيروج. ما يكون كان يعني تحال كان يكون تحكم في النقض، ولكن هذا باقي ما تحالش، يعني باقي كيروج في المحكمة ديال النقض، باقي ما فيه لا احالة لا والو. بالنسبة للملف اللي كيكون تحال راه كتكون واحد المعلومات هنا، كيكون رقم الملف والتاريخ فوقاش تحل محكمة الاستئناف وباش تحكم هذا الملف. هذا بالنسبة الملف ديال النقض. هادشي اللي كاين، وكنتمنى نكون كنفيدكم بهذه المعلومة. بالنسبة للناس اللي بغاو يرجعوا المعلومات اللي كانوا بداو في الاول، بغا يعرفوا شنو كاين، راه كنديروا البحث، راه باش كيرجعنا الملف الاصلي اللي كنا فيه. هادشي اللي كاين، وكنتمنى نكون كنفيدكم بهذه المعلومة. والى موضوع اخر ان شاء الله، مع السلامة. كنتمنى تكونوا كتدعموا القناة ديالي، وبسلام عليكم، والله يعاونكم، مع السلامة.